نبداو على بركه الله. غادي ناخذوا هنايا واحد البول وغادي نوضعوا فيه واحد القبيصه ديال الملحه، وعندنا هنايا 3 ديال البيضات بحجم متوسط ودائما بحراره المطبخ. لا كانوا من قبل عندنا في الثلاجه نخرجوهم من قبل. وغادي ناخذوا هنايا واحد الكاس مملوء ديال الزيت نباتيه، وهنايا كاس ديال السكر سنيده، وغادي نخلطوا الكل جيدا حتى يصبح القوام ديال الخليط اللي عندي تغير اللون ديالو. كيف كتشوفوا انا كنخدم معكم بالتسريع هكا باش الفيديو ما يجيكمش طويل. اهم حاجه ان الفكره توصل لكم. والطبقه الاولى هي الكيك، وهنايا غادي نزيدوا واحد ساشي ديال الفاني، وغادي نزيدو نضيفو واحد الياغورت بنكهة الموز. كيف تقدروا ديروا حتى ياغورت ديال الفاني، الاختيار كيبقى لكم. انا هذا هو اللي عندي متوفر في الدار حاليا. صافي، وغادي ندمجوا الكل جيدا. اللي بغى يستعمل الخلاط الكهربائي يستعين به، انا استعملت غير الطراب اليدوي. ودابا غادي ناخذ واحد 2 ديال الخمارات من الفئه 8 غرام، اي المجموع 16 غرام. غادي نغربلوهم بحال هكا باش ما يكونش لينا فيهم دوك التكتلات. وهنايا معلقه كبيره ديال كاكاو المر، وإلا ما عندكمش ديال العبار ضيفوا ساشي. وهنايا كاس مملوء ديال الدقيق الابيض، بطبيعه الحال تكون نوعيه جيده، حتى هما غادي نغربلوه مع هاد العناصر اللي ضفت دابا. دائما الكاس الاول كنضيفوه دفعه واحده، والكاس الثاني كنبقاو نضيفوه تدريجيا هكا على حسب النوعيه ديال الدقيق اللي كتكون عندنا. انا هنايا عاد حليت واحد الخنيشه، ما عرفتش كيفاش غادي تخرج ليا، واش كتشرب او ما كتشربش هكا، علاش انا كنضيف بشويه بشويه. صافي، هنايا كندمجوا الكويس الاول ديال الدقيق مع هذاك الكاكاو و2 ديال الخمارات. وهنايا غادي نبدا نضيف الكاس الثاني بشويه بشويه كيف قلت لكم سابقا، ما غاداش نضيفوه دفعه واحده. غادي نزيد الدقيق. انا خدات مني الكيك ديالي، خدات مني 2 ديال الكؤوس مملوئين. انا راه كملت داك الكاس. صافي، وهنايا المول ديالي دهنته بالزبده وبالكاكاو، انا ما درتش ليه الدقيق، دهنته بالكاكاو، عفوا رشيته بالكاكاو. صافي، وغادي نفرغ الخليط ديالي هكا في المول. حاولوا تهزوا يديكم الفوق هكا باش الكيك ديالكم يجي مهوي من الداخل. صافي، وهنايا غادي ندخلو الفرن على درجه الحراره 120. وهنا غادي نكونوا عابرين واحد الكاس ديال الماء اللي وضعناه هنايا في هاد الكاسرونه، وضفت ليه تقريبا معلقه مملوءه ديال القهوه سريعه الذوبان. هنا انا صوبته قبل ما نخرج الكيكه ديالي من الفرن باش يبرد ليا. صافي، هنايا كيف كتشوفوا خرجت الكيك ديالي، ها هو طاب جا على هذا الشكل هذا. انا هنايا قلبته بهذا السكين. صافي، وهذا هو الكويس اللي صوبت فيه السيرو. هي الصراحه كتجي رطبه بزاف، غير انا بغيت نزيد نسقيها. صافي، وهنايا كناخذوا واحد الكيردون وكنبقاو نثقبوا الكيك ديالنا وكنفرغوا عليه داك السيرو ديال القهوه. صافي، وكنبقاو نديروه من الجوانب ومن الوسط ديال الكيك هكا باش تشرب لينا كامله. صراحه جات زوينه بزاف. نتوما كتضيفوا السيرو ديالكم، وفي نفس الوقت انكم كتديروا دوك الثقوب في الكيك. صافي، هنايا غادي نخليها جانبا تشرب ليا. وبالنسبه للكريمه غادي نوضع هنايا نصف لتر ديال الحليب، وعندنا هنايا 2 المعالق كبار ديال السكر سنيده،
ودائما الحلاوه على حسب الرغبه ديالكم. وهنايا عندي جوج علب ديال الفلون بنكهه الموز. انا ضفت الاول ودابا غادي نزيد نضيف الثاني. وهنايا غادي نضيف واحد جوج معالق كبار ونص ديال كريم باتيسير، والمعالق بطبيعه الحال يكونوا غير مملوئين، يعني معلقه ممسوحه شويه، لحقاش عندنا ديجا الفلون يعني غيساعد انه يجمع لينا ديك الكريمه ديالتنا. وقبل ما نوضعوه فوق النار كنخلطوه بالحليب بارد. وهنايا رانا وضعته فوق النار، بطبيعه الحال النار تكون متوسطه وما حدو هو كيعقاد لينا، وحنايا كنقصوا عليه البوطه هكا باش ما يتحرقش لينا مع التحريك المستمر. ضروري ما تحيدوش يديكم عليه. وهنا الكريمه ديالتي راها بدات كتعقد ليا كيف كتشوفوا معايا، كيف موضح لكم في لا فيديو. انا راه ما حبستش من التحريك. وهنايا الكريمه ديالي بدات توجد، غادي نوضع واحد المعلقه كبيره ديال الزبده، بطبيعه الحال زبده نباتيه صافي. وهنايا انا غادي نوضعها على الكيك مباشره. نحاولوا نخلطوا شويه ديك الزبده حتى تذوب لينا مزيان صافي. وهنايا غادي نبدا نفرغها على الكيك بهذا الشكل هذا. حاولوا تقادوها بالتساوي هكا باش تجيكم الكيكه متساويه، وحتى هاد الطبقه الثانيه تجيكم متساويه. وهنا نخليها تبرد شويه، عاد غادي ندخلها للثلاجه باش تبرد مزيان. وهنايا غادي ناخذ واحد 10 القطع ديال الشوكولا نوار، وضعتها في حمام مريم. هاهي ولات لي على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. غادي نزيد عليها جوج دانيت ديال الشوكولات. صراحه الطبقه الثالثه كتجي حتى هي غزاله بزاف. انا غادي نضيف هنايا العلبه الثانيه. وهنا راه بان ليا الخليط جاني شويه عاقد. انا غادي نضيف ليه هنايا تقريبا معلقه كبيره ونص ديال الحليب كيف كتشوفوا، باش هكا يجي الخليط مقاد، ما يجينيش عاقد بزاف وما يجيش جاري بزاف صافي. هنايا كنحصل على القوام اللي بغيت ديال الطبقه الثالثه. وهنايا خرجت الكيك ديالي من الثلاجه، راه شط فراسو، وغادي نوضع عليه هاد الكريمه اللي هي غتجي كطبقه ثالثه صافي. غادي نوزعها هكا ونحاولوا نساويو الوجه ديال الكيك ديالنا بواحد المعلقه او سباشول. والتزيين راه كيبقى على حساب الرغبه ديالكم. انا غنشارك معكم الطريقه باش زينتها. هنايا خديت واحد تقريبا شي 4 ديال الشوكولا بلون، ووضعتهم حتى هما في حمام مريم، وضفتهم في هاد الشوكولات عفوا وضعتهم في هاد البلاستيكه هادي صافي. وغنبقى نشكل بحال هكا خطوط فوق الطبقه الثالثه صافي على هاد الشكل هذا حتى غنكملها كامله. وكيف قلت لكم التزيين راه كيبقى من الاختيار ديالكم. وغادي ناخذ واحد الكيردون وغادي نبدا نوضع خطوط بحال هكا، كنمشي وكنرجع من الجهه المعاكسه هكا باش تعطيني هاد الزواقه هذه اللي كتكون في الملفاي او كتكون في الحلوه ديال الرخامه. الصراحه كتجي زوينه بزاف شكلا ومذاقا. كنتمنى ان شاء الله تجربوها صافي. وغادي نخليها تبرد ليا مزيان. وهنايا ديموليتها وحطيتها في صحن التقديم كيف كتشوفوا كيجيو دوك 3 طبقات هكا واضحين، الكيك والكريمه والغاناش ديال الشوكولا اللي ضفنا من الفوق.
وكنتمنى ان شاء الله تجربوها وتردوا عليا في التعاليق. واللي عجباتو الكيكه طبقات ما يبخلش عليا بلي لايك، واللي اول مره كيزور القناه ديالي ما يبخلش عليا بالاشتراك والضغط على الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. وكنضرب لكم موعد الى فيديو مقبل ان شاء الله.